السلام عليكم خوتي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيان. رجعنا من جديد. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو مختلف على القصص اللي كندير. غادي يكون فيديو في la salle، عندي حصة ديال الظهر و l'avant-bras. غيمشي معايا واحد الدري جمال هو اللي غيصورني ان شاء الله. من القدام راه مابقاش نغبر، يكونوا قصص متنوعة بحكم انه الانسان كيمل وكيبغي يرتاح من كل شيء. وحنا رجعنا عاوتاني من جديد، ما عليكم الا التفاعل، like، commentaire، partage فيديو اللي عجبك مع صحابك، ونتلاقاو ملي يجي جمال ان شاء الله. واو السي جمال، كلمة هي الكلمة، انا ما يتساهلش الوقت هو الوقت اخي جمال. شنو نضربوا اليوم جمال؟ les abdos. دار اصاحبي، الدار شكون اللي زار؟ les abdos. طيب ساهل هذا. اه والله صافي كنتريني شي طون fitness club، salle زوينة، فيت déjà وريتها في فيديوهات. دابا سالينا ال cardio على ود الجامع باش نطول عليه داك شي 5 ديال الدقائق، غير ما يدور في الداش. نولف كندير 20 دقيقة 25 دقيقة. دابا غندوزو الحركات، نسخنو الداش ديالنا مزيان خصوصا الظهر، عاد ندوزو نترينيو ان شاء الله. وما نساوش راه هادي الماء، casque او ال kit الا عندك تمسك به ما تسمعش الصداع في la salle، والسميطه اللي ضروري. هاد السميطه داير عندي تقريبا شي 6 سنين دابا ومازال خابطه معايا. نسى نشوف شي سمطه اللي مزيانه، شفتو كي كيتفرتشو من الدار، وندوزو نبداو الحصة ديالنا ان شاء الله. دابا غنساليو من التسخان وغندوزو للمعقول. تما كاينه الموسيقى، كاين الناس كثار في القاعة الاخرى، يعني ما نقدرش نهضر. جمال راه غيصورني ونحاول نشرح لكم les exercices شوية بشوية. حنا هنا ماشي باش نبانو على بعضياتنا، الا كل واحد جر معاه ولد حومشو او شي واحد من العائلة ديالو شجعو انه يتريني كما كان ال niveau ديالو، راه كتساعد انك كتجر واحد الدري من البلية ومن الزنقة ومن بزاف د الحوايج. راه غير حصة وحده او جوج كافيه الا كانت عنده الرغبة انه يبغي يتريني ويبغي يبدل حياته. سالينا اخوتي، سالات الحصة ديالنا، مقدرش نصور لكم في الدوش، كانت الدنيا عامرة. جمال كيفاش الحصة؟ ان شاء الله غادي نعاودوها. الا عجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات نبقى نلوحهم ديما، خصنا اللي يصور. سمحوا لنا راه التصوير جمال راه شوية نصورهم مزيان شوية ديال لا، المهم راه باينين. وان شاء الله نطلعوا في فيديو جديد. ما تنساش معاك like، commentaire، partager الفيديو مع صحابك. ان شاء الله.